السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير وعلى خير واموركم هاني؟ الحمد لله. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه والهنا يا ربي. جيت نشارك معكم واحد الوصفه ان شاء الله ديال هذا الريحه هذا ديال هذا البرد. كاين واحد جوج الريوز ديال الثومه، كاين واحد شويه ديال اسمحوا لي اسكنجبير طري. اللي ما عندوش اسكنجبير طري يدير الاخر مطحون، وين هذا احسن. كاين واحد شويه ديال السمن ديال المعاز، اللي ما عندوش السمن ديال المعاز يدير السمن الحار، انه السمن ديال بلدي وصافي. كاين العسل. بسم الله نشارك معكم الطريقه. نحكوا الثومه ان شاء الله، جوج ريوز ديال الثومه. البنات راه انا كملته درته مره ثانيه. هذه الدواء البنات 100% زوين، ما خليت ما كليت البنات من الدويان ديال فارماسيان. والله الا درت هذا عاد نفعني الحمد لله. كنعس بعدا ما كنكحى ما والو. حتى الرابوز انا عرفتوني كندير رابوز، اغلبيه الناس كيعرفوني كندير رابوز. حتى الرابوز ما درتو، والله ما درتو، ما عندي كاع. وين نفعاتني هاد العشبه هذه، والله الا نفعاتني. هادي سكنجبير طري. الزجاجه اللي كيقولوا لي كنحكوا فيها شويه القياس. كنديروا كلشي هنا. بسم الله. الدواء البنات بنادم يبغي ينعس يشربوا. انتي بيوتيك نيشان زوين. انا كندير عيني ميزاني في الزيت العود بحال 3 العواشق ديال الزيت زيتون. هذا السمن ديال المعزه البنات. غندير العشق حيت هذا كيديروه الناس غير كيخليوه الناس غير للدواء. اللي عنده الدراري صغار البنات هاد السمن ما يخطاكمش، زوين النيوف. اللي بغا يديروا للدراري صغار نيوفو. ما نديروه دابا فوق البوطه يسخن. هنا ندير واحد شويه في البوطه. زوينه البنات، راه ما كيضر ما والو. زوينين وكيحيد. ها هو البنات، ها واحد شويه، هاي تيبرد طق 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 واحد شويه. ما غاديش يطيب داكشي ما والو، وكنحيدوه بالعافيه. صافي كاك مطحون ما والو. راه البنات انا كتر. بسم الله. شويه ديال العسل الحر. ما بغيتهاش نعاود نردها انا. اللي ما عندوش العسل الحر يدير العادي. راه كاينه واحد الوصفه اخرى عطاتها ليا واحد السيده من قليميم، الله يكثر خيرها، قالت لي والله الا لاحوا بها الناس الرابوز. هذيك الوصفه جربتها واني مازال ما درتهاش معكم. راه في الحقيقه انا راه درت الوصفات راه اكثر من 15 يوم باش مريضه. دابا الحمد لله ملي ماتت واحد مرت عمي مسكينه الله يرحمها، بين مرت عمي ومرت عمي 41 يوم توفاو مساكن بجوجات، والله يرحمهم ويرحم اموات المسلمين يا ربي. هو البنات يوميا بالليل عشق كبيره هكا، ما تخافوا ما والو. رحمه سيدي ربي. حتى الدراري صغار اللي ما غاديش ياكلوا لي الدراري صغار يطحنا هادشي ما غاديش يبان. كناكلهم انا والراجل والله الا الدواء هذا. يلا كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه والهنا. ما تليت كاع قنعتها البنات تنصور. الا هداكم الله ديروا شي لايك، ما بغيتوش بلا شي كومونتير زين. اتمنى كل واحد يكون بالصحه والسلامه والهنا.